السلام عليكم شباب. فحل سوبر شيرازي فول الفول. شفت قرايته وهسه هم يقرا بعد. شرط تسمع يلا تاخذ. مكان بغداد الحسينية، الرقم مالته موجود بالوصف. وهاي قراية الطير قدامكم، وبسعر الشيرازي سوبر شيرازي، وسعره 35,000. وهسه هم اقرب لكم التصوير عليه لانه ما مبين واضح من بعيد. موجودة بعد عندي انواع، عندي ب25، عندي ب30، عندي ب45، حسب النوع اللي تريده. هذا تصوير الطير من قريب، شوفوا حجمه ديله يطخ بالسيم. كلوستر الفحل. هذا وجهه، اللي يحب يشتري يتصل عليه وان شاء الله ما اقصر وياه.